السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يا رب تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى هاد العواج انكم تكون دخلت عليكم بالصحه والهنا وباش ما تمنيتوا ان شاء الله. والله تقبل منا هاد الشهر المبارك وهاد الصيام، وبالمغفره الذنوب ان شاء الله يا ربي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. البنات بسم الله على بركه الله. اليوم غادي نحضر معكم وغادي نشارك معكم تقضيه ديال نصف ديال رمضان، وكنتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو ينال اعجابكم. ما تبخلوش عليا بالاشتراك الا كنتوا اول مره كتشاهدوا الفيديو ديالي، بطبيعه الحال لايك والتعليق ديالكم ومرحبا بكم. ودابا غادي نبداو على بركه الله. مهم انا راني كنت قديت قبل وزدت هادشي باش يعني نصبر شويه، باش يعني راكم عارفين يعني في البدايه ديال رمضان يعني ما كنكونوش يعني مولفين مع رمضان، فكتجيني صعيب باش نمشي نتقدى وندور راسي كيحرقني. المهم غادي نشارك معكم اللي جبت هنايا. جبت جوج نتاع الدجاجات، وحده هي هانتوما تقريبا فيهم شي تقريبا غيكون شي 2 كيلو هكاك. انا غادي نقيهم من بعد مزيان وغادي نغسلهم في الملحه والحامض ضروري البنات، وديك الساعه وحتى غادي نقطعها وحتى غادي نخليها باش نوجد معاها ان شاء الله البريوات. انا غادي نحطهم هنا حيت هادو غادي نغسلهم او نقيهم من بعد. هنايا جبت صدر ديال الدجاج هانتوما، من بعد غادي نوريكم الطريق ديالي باش كنخزنو انا في الثلاجه. الصدر ديال الدجاج فيه شي كيلو هكاك وشي حاجه. عندي هنايا هاد الفخيرات ديال الدجاج حتى هما غادي نقيهم، ضروري انني نقيهم وندير ليهم الملحه والحامض باش يتحيد منهم هذاك الميكروبات اللي كيكون فيهم. عندي هنايا هاد اللحم هذا او هاد الشوا هذا عندي فيه في الثلاجه، وزدت هاد الشيء لا هذا ولا هذا كي سميتو الصدر ديال الدجاج حتى هو مشرمر، والكفته حتى هي راها عندي في الثلاجه. كما قلت لكم نزلت هذاك الشيء اللي كنظن انني زعما يخصني. كما كتعرفوا الكفته راه ضروري تكون ضروري كنديروا بها الكفته، نستعملوها بزاف خصوصا في الحريره وهذا. المهم هانتوما وجبت هاد الجنيحات ديال الدجاج اللي هما مشملين. مهم نقول لكم اول مره كنجيبهم يعني على هاد الطريقه هذه يعني مشمرين. انا كنت كنجيبهم بحال الفخيدات ديال الدجاج هكا بهاد التوبير هذا، كنقيهم من بعد كنستعملهم انا كيف ما بغيت. وهادو لا، هادو شمروهم وغسلوهم ودايرين ليهم ديك الشرموله وقطعوهم. يعني كتشوفوا نتوما قطع، يعني كل جنيحه قطعوها على جوج. جبت منها جوج نتاع الكرخات، صراحه شهيتهم ملي شفتهم. غادي حتى هما ما غاديش ندريسيهم هكا في الثلاجه، ولكن غادي نقسمهم ونديرهم في البولصات ونديرهم في الثلاجه ان شاء الله. وديك الساعه نبقى نحيد منهم داكشي اللي بغيت نستعمل. هنايا عندي كي سميتو هذا الفيليت، ها هو مقطع كيعجبنا هكا على البلانشا او مقلي او في الفران كيجي زوين. بعد غادي نقطعو هانتوما من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي ندير. هنايا ما عرفتش شنو عندي هنايا، غادي نحل بسم الله. اللحم هذا اللحم ديال الفولو ها هو مقطع حتى هو، نديرو في الطاجين. وكاين هادو مثلا نديرهم في الفران، يعجبني في الفران هكا.
هذا الا بغيتو يعني يقطعوا لكم بحال هذا كيقطعوهم من الفخذ ديال الحولي. هانتوما يعني زوينين هكا في الفران كتشرم ليهم كيجيو زوينين، خصوصا يعني كما قلت لكم في الفطور ديال رمضان. ما كنبغيوش انا جبت منه اكثر من الطاجين. المهم الطاجين غادي نديرو غير ملي نتوحشوه صافي. المهم عندي هنايا شي 2 كيلو ولا 3 كيلو هكا، ما عرفتش حيت راجلي هو اللي جاب. وهنايا نشوف شنو عندي. كما قلت لكم يعني مازال عندي في الثلاجه، كنت جبتها هاد السوسيت كنت جبتها في هذا الاسبوع وزدت داكشي اللي خصني. هنايا عندي السوسيت ديال اللحم ماشي ديال الدجاج. من بعد غادي نقسمها حتى هي وغادي نديرها في يعني نعمرها في البولصات وغادي نخدمها في الثلاجه. ودابا المهم غادي نخليكم معايا. غادي اول حاجه غادي نبدا بهاد الفخيدات ديال الدجاج. والدجاج حتى هو نغسلوه نقيوه نديروه في الملحه وهذا والحامض ونتلاقاو. المهم البنات اول حاجه اللي بديت بها هو الدجاج باش نخليه من بعد يرقد. هنايا صافي بديت في الدجاجات كنقيهم كنحيدوا ليهم هذاك الشعر اللي كيكون فيهم طبيعه الحال وكنقيوهم من داخل مزيان. راكم عارفين يعني الدجاج كيبغي انك تنقيه مزيان. ومن بعد غادي نفس الشيء الا غادي نعمل الفخيدات ديال الدجاج حتى هما غادي نقيهم مزيان من الشعر. صراحه الفخيدات ديال الدجاج لقيتهم يعني ما فيهمش بزاف ديال الشعر كيف ما الدجاجات. ومن بعد كنحطهم في واحد الشبيكه. ملي غادي نساليهم غادي نغسل هاد البانيو هاد البانيو اللي كتشوفوه قدامكم. غادي نغسلوه مزيان وغادي ندير فيه الملحه واحد الكميه ديال الملحه وغادي ندير فيه 2 نتاع الحامضات اللي غادي نعصرهم في داك البانيو. غادي نزيد فيه شويه ديال الماء ومن بعد غادي نغسل فيه هذاك الدجاج مزيان والفخيدات ديال الدجاج وغادي نخليه يترقد واحد شويه. وديك الساعه غادي نحيدوه وغادي نخليوه يترقد في الشبيكه. صافي البنات هنايا اول حاجه اللي غادي نبدا بها كيف ما شفتوا راه عندي السلوفان وعندي هذيك بلاستيك الغذائي اللي كيتسد بطريقه سهله. هنايا يعني بديت بالكفته كنعمل الكويرات نتاع الكفته اللي غادي من بعد نستعملهم في الحريره. اما الكفته اللي غادي نشوي او هكا اللي غادي نقلي راه عندي في الثلاجه كما قلت لكم راني غير زدت هذه. وهنايا اللحم كذلك يعني كنحط السلوفان او كنحط بلاستيك ديال الغذائي ومن بعد كنبدا ندير فيه الاطراف اللي انا باغياه. يعني شحال نتاع الاطراف اللي انا باغياه شحال نتاع الاطراف اللي عندي في الدار كندير اللحم. هنايا بديت حتى من صدر ديال الدجاج. بالنسبه للصدر ديال الدجاج انا كندير وحده في السلوفه يكفي. علاش؟ باش هكا من بعد الا بغيت مثلا ندير 2 او ندير 3 هذا كنبقى نزيد ماشي بحال الا جمعتهم يعني في درت واخا 3 4 في واحد البلاستيكه. من بعد ملي غادي نديرهم في الثلاجه غادي يلصقوا مع بعضياتهم فهكا كتسهل عليا الخدمه. غادي نبقى نفس الطريقه البنات. هنايا البيستيك او هذا اللحم غادي او فيليت ديال اللحم غادي نقطعو على الشكل يعني على 2 باش هكا من بعد يجيني في المقله نيشان. غادي نقطعو غادي نديرو حتى هو في السلوفه كما قلت لكم. يعني هذه الطريقه هذه البنات راه كتسهل عليا وخصوصا في الثلاجه كتخلي ليا بلاصه في الثلاجه يعني ما كديش ليا زحام في الثلاجه. جربوها واكيد انها غادي تفيدكم. غادي نبقى على نفس الطريقه. بالنسبه البنات هذوك جنيحات ديال الدجاج اللي قلت لكم اول مره كنشيهم حيت اول مره انا كنشوفهم عند الجزاره. من بعد ملي حليتهم هما شمروهم بالشعر ديالهم انا غادي نعمرهم باش نقول لكم غيكون اخر مره غادي نجيبهم. الصراحه يعني ما عجبونيش ملي لقيتهم هكا بالشعر ديالهم.
صحاو ليا زعما راهم نقيين ولكن ما نقاوهمش. غير باش نقول لكم انا من بعد انا دابا عمرتهم في هذوك البلاستيكات حيت كانت 12 ديال الليل، ما قدرش انني نقيهم في ديك الساعه، كنت عيانه وكنت كيستناني بزاف ديال الشغل. غادي نعمرهم، غادي نقسمهم، ومن بعد ملي نبغي نطيبهم راه غادي نحيد شويه شويه، يعني غادي نحيد شويه وغادي نخليه في الماء، ومن بعد غادي نبقى نقيه. واخا تحيد لي هذيك العطريه ماشي مشكل، حيت اصلا كما قلت لكم راهم بالشعر ديالهم، يعني فيهم الزغبات ديالهم. وصافي هنايا كنجيبوا هاد البلاستيكه البنات. اللحم غادي نديروه في بلاستيكه بوحدو، الدجاج تماما حتى هو بوحدو. انتما درت هنايا الدجاج اللي مشرمر مع الفخيدات ديال الدجاج حتى هما. غير الحاجه اللي خصني انني نقيها راه كنخليها يعني قدامي، يعني كنخليها في الفم ديال البلاستيكه. هنايا درت عملت السوسيتو والكفته، عندي تما الكبده ديال الحولي وهذا والصدر ديال الدجاج والصدر ديال الدجاج اللي هو مشرمر صافي. ودابا غادي ندخلوهم للثلاجه هذيك الساعه ملي نبغي راه كنحيد شويه شويه كما قلت لكم. الدجاجه هما يعني وحده قطعتها ووحده خليتها هكاك باش غادي نستعملها ان شاء الله في البريوات او في السيكار. انتما وحده نقيتها ودورت ليها السلوفه. هنايا الزيتون نسيت ما ذكرتوش معكم، زدت شويه من الزيتون من كل الزيتون مقطع والكحل وهذاك اللي كيكون مشرمر. صافي البنات، وكنتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو نال اعجابكم. ما تبخلوش عليا باللايك وبالاشتراك، والسلام عليكم ورحمه الله.